بسم الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. لكم مرحبا بكم في قناتي طبخ وتدابير ام سيدو. اليوم غادي ندير معكم جولة في منتزه القلعة معسكر، هذا المنتزه الهايل اللي فيه الراحة وفيه منتزه جميل جميل بالبزاف. شوفوا هذه القطة الاليفة، شوفوا سبحان الله، شوفوا البنات العينين عندها وحده زرقاء وعندها وحده خضراء، سبحان الله الخالق، روعه روعه. شوفوا البنات هايلة وتدخل القلب هاد القطة الاليفة والروحانيه في نفس الوقت. شوفوا البنات معايا هذا المنتزه جميل البنات، نروح له وندي وليداتي، تحسي بالراحة النفسية فيه. شوفوا الوريدات اللي فيه، وريدات يهبلوا ويقلعوا لك الغمة من قلبك. قلنا نخرج اليوم من المطبخ ام سيدو، ونخرجوا النزهه كيما هكا، تتفرجوا على هاد الحيوانات، تشوفوا هاد الازهار الرائعة البنات والهايله اللي قريب لهاد المنتزه. نقول لكم روحوا لهاد المنتزه الهايل بالبزاف، فيه الراحة والكالم، منتزه عائلي 100% البنات. عند الزهور تقلع الغمة كيما نقولوا من القلب. بعد ما درنا شوية ولعبنا الوليدات، جينا هنايا نتقهوى ونبغي نشرب القهوة كحلة البنات باش نقعد راسي كيما نقولوا. درت هاد الكروكي، درته في الكوزينة نتاعي، ودرته وصفه معكم مازال ما نزلتش، وجبت معاه وجبت الحباب معايا، وجينا هنايا نتنزهوا نلعبوا الوليدات، نقلعوا عليهم الضيقه ونشربوا القهيوه بهاد الكروكي الهايل وهذا الطورنو الهايل المشقق اللي جابته الحبيبة معاها، اللهم بارك. شوفوا البنات هذا الكروكي جا معايا، شوفوا كي جا معايا هايل هايل بالبزاف. شوفوا البنات روعه روعه، جربوها. درتها البنات في ضربه ولا في غفلة، درتها في ضربه، خلطت ودرتها في السنيوه نتاعي وطيبتها ليه وجبتها وجيت نقلع ندير هاد النزهه ونشرب قهيوه مع وليداتي ومع الحباب. شوفوا البنات هاد المياه هنايا رائعة البنات، اللي تكون مغمومه ولا مهمومه تقلعي هذيك الغمة من قلبك. هنا بعد ما بدا يطيح الليل معانا، جوايه المغرب هكا. شوفوا هذا البط معايا هنايا عجبني، حبيت نصوره. وهذيك القطة ماشي نتاعي، نتاع وحده برك، نوجه لها تحية نقولها شكرا عطيتيها لي، صورت بها وعجبتني. شوفوا البنات هذا البط معايا، شوفوا هايل. مع بدا هذاك مع بدات هذيك الشمس طاحت وجا المغرب وكاع، جا روعه روعه هذاك المنظر وهذاك هذاك الحيوانات، هذا البط اللي كان شوية صعيب. شوفوا البنات ويتبع. نقولكم ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم هذا المنظر، وان شاء الله تكونوا تنزهتوا معايا مع هذيك القطيطه، مع هذيك البطة، مع هذيك القهوة، مع الكروكي، على ضربه الهايل. نقولكم شكرا على المتابعة تاعتكم، والى الملتقى ان شاء الله يا ربي، باش نكمل معكم وصفاتي. ندير معكم هذا الكروكي نتاع السنيوه اللي ديروه على ضربه، خلطي ودير في السنيوه نتاعك ويكون حاضر. نقولكم شكرا على المتابعة، والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله.